السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. للطبيعة الكثير من الظواهر العجيبة والغريبة التي تخفيها، فهناك العديد من الظواهر الطبيعية الغامضة والنادرة الحدوث، وقد تكون بعض هذه الظواهر جميلة وآثرة، على الرغم من وجود بعض الظواهر الأخرى المخيفة، والتي قد تتسبب في كوارث كونية. ومعنا في هذا الفيديو أغرب 10 من الظواهر الطبيعية النادرة لن تصدق وجودها. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. هطول أحجار الثلج المدمرة، وهي كتل الجليد المتساقطة وتعرف بالبرد، وهي شكل من أشكال الأمطار، وهي عبارة عن كتل من الجليد كروية أو غير منتظمة الشكل، ويتراوح قطرها من بضعة مليمترات إلى عدة سنتيمترات، وقد تصل في بعض الأحيان لكرات يصل قطرها لأكبر من 50 سنتيمترا. ويتشكل الجليد المتساقط في الغيوم الركامية الثقيلة، ويتكون أثناء العواصف الرعدية نتيجة تجمد قطرات المطر، وتتقاذف الرياح حبات البرد الصغيرة إلى أعلى وأسفل، وتظل قطرات المطر تتجمد على حبات البرد، وهذا ما يضاعف من حجمها وثقلها حتى تسقط على الأرض. وتتشكل الحبيبات الكبيرة بوجود تيارات هوائية صاعدة تمنع سقوط الحبات الصغيرة، ويستمر هطول البرد عادة بضعة دقائق أو أكثر، وقد يشكل على الأرض طبقة سمكها عدة سنتيمترات، ويتم إصدار تحذيرات قاسية من البرد عندما تصل الأحجار إلى حجم ضار. وتعتبر الأحجار الأكبر من 2 سنتيمترا كبيرة بما يكفي لإحداث الأضرار. وفي أمريكا الشمالية يكون البرد أكثر شيوعا في منطقة كولورادو ونبراسكا، ويمكن أن يتسبب البرد في أضرار جسيمة لا سيما في السيارات والطائرات والهياكل ذات الأسقف الزجاجية والماشية والمحاصيل، وقد يتسبب غالبا في تكسير الزجاج الأمامي للسيارات والنوافذ أو تحطيمها. رقم 9. أمطار الأسماك. وتم حدوث ظاهرة أمطار الأسماك في أجزاء من العالم، بما في ذلك المكسيك والصين وتايلاند وأستراليا. وتشتهر مقاطعة يورو في الهندوراس بهطول الأمطار الحاملة للأسماك. ويقول السكان المحليون إن مطر الأسماك يحدث كل عام وأحيانا أكثر من مرة. وتم تفسير هطول الأسماك من السماء مع الأمطار بأنها تعود لظاهرة الأعاصير الصاعدة من الماء عند درجات الحرارة المنخفضة والضغط، فعندما يعبر إعصار البحر أو المحيط فإنه يتحول إلى عاصفة شديدة من المياه، وتتكون الشواهق المائية الصاعدة للسماء، والأسماك الموجودة على سطح الماء، وحتى الضفادع والسلاحف وسرطان البحر يتم جذبها مع الريح داخل الشواهق المائية المتصاعدة فوق السماء، وتسحب الأسماك إلى أعلى وتطير مع الإعصار، ثم تبقى معلقة في السماء داخل طبقات مغلقة من الثلج حتى تقل سرعة الرياح. وعندما تنخفض سرعة الرياح تدريجيا تثقل الكتل المائية الحاملة للأسماك والكائنات، وبالتالي تتحطم وتسقط مع مياه الأمطار. وقد تحدث العملية من خلال الشواهق المائية أثناء الإعصار وتسقط في نفس الوقت، ولكنها قد تسقط في مكان بعيد عن الشواطئ، ويعود هذا لسرعة الرياح وطول ارتفاع الصواعد المائية الشاهقة. رقم 8. حفرة الجحيم. حفرة الجحيم أو كما يطلق عليها باب جهنم، وهي حفرة مشتعلة بالنيران منذ أكثر من 45 سنة دون توقف. وتقع الحفرة في قلب صحراء آرا لكاراكوم بدولة تركمانستان، وهي حفرة كبيرة وعميقة يبلغ قطرها نحو 70 مترا وعمقها 30 مترا. وتكونت حفرة الجحيم في عام 1971 أثناء التنقيب عن الغاز الطبيعي، فلقد سقطت حفارة الغاز الطبيعي في كهف مليء بالغاز، فانهار الكهف وشكل هذه الحفرة العميقة، وبدأ غاز الميثان السام في التسرب منها إلى الغلاف الجوي، ولمنع تسربه في المناطق المحيطة حفاظا على البيئة والكائنات الحية من أضراره. قرر الجيولوجيون إشعال النيران فيها حتى تستهلك الغاز وتنتهي في خلال أيام، ولكنها استمرت النيران في الاشتعال ولم تنطفئ حتى يومنا هذا. ويمكن رؤية نيران حفرة الجحيم المتوهجة من على بعد أميال. وفسر العلماء استمرار حفرة الجحيم في الاشتعال دون توقف بسبب إمدادها بالغاز الطبيعي من حقول الغاز المجاورة لها. رقم 7. أمواج تسونامي الجليدية، وهي موجات من الألواح الثلجية تندفع من المحيط أو من البحار الكبيرة إلى الشاطئ. وتسونامي الجليد يسببه تيارات المحيط والرياح القوية والاختلافات في درجات الحرارة، مما يدفع الجليد على الشاطئ في ألواح وأكوام جليدية ضخمة.
وقد تندفع الألواح الجليدية بشدة وتصطدم بشواطئ البحيرة، وتعبر الشاطئ وتستمر بالحركة لمئات الأمتار. وقد تعلو جدران الجليد الهائلة من البحيرات وتتراكم على الشواطئ، وبعضها يكون كبير بما يكفي لتطغى على أعمدة الإنارة والجدران، وتتراكم أيضا على الطرق وحتى بعض المساكن على ضفاف البحيرة. وثبت أن حركة جليد البحيرة يمكن أن يدفع ويحمل الصخور الجانبية، وتحدث أمواج التسونامي الجليدية غالبا عندما تكون الرياح قوية على الشواطئ المنحدرة، وعندما تجبر تقلبات درجات الحرارة المفاجئة الجليد على التمدد والانكماش. وفي عام 2001 وصل ارتفاع الجليد على ساحل بحر تشوكشي في ألاسكا إلى 10 أمتار. رقم 6. الشاهقة المائية. الشاهقة المائية أو العمود المائي هو عمود من الهواء مختلطة مع المياه بالتناوب، ويكون على شكل كتلة سحابية عمودية دوامية فوق بحيرة أو محيط، وتظهر عادة على شكل قمع وقد يصل إلى السحاب. وتتكون هذه الظواهر الطبيعية غالبا عندما يمر الهواء البارد فوق المياه الدافئة، فيتكون عمود دوار من هواء وضباب مشبعين بالماء، وقد يتم سحب ماء البحر إلى أعلى حتى قاعدة الشاهقة المائية. وتعتبر ظاهرة الشاهقة المائية هي الأكثر شيوعا خلال الصيف في المياه الدافئة شبه الاستوائية، وخاصة بالقرب من سلاسل الجزر مثل فلوريدا كيس. وتسبب بعض الشواهق المائية رياحا شديدة قد تصيب السفن والطائرات بالأضرار. وتتنوع أشكال الشواهق المائية في عدة أشكال، فمنها ما يصل إلى السحب الركامية أو سحب العواصف الرعدية، ويستغرق فترة تصل إلى 20 دقيقة وقد يبلغ قطرها حوالي 20 مترا. رقم 5. أضواء الشفق القطبي، وهي أضواء طبيعية تتكون أغلب الأحيان في مناطق الشمال القطبي، وبالتحديد في المناطق الإسكندنافية، بحيث تزين هذه الأضواء سماء تلك المناطق. ويتكون الشفق القطبي عندما تخترق الرياح الشمسية الناتجة عن النظام الشمسي، وتلامس المجال المغناطيسي المحيط بغلاف الكرة الأرضية، والذي يؤدي إلى تغير مسار الأجسام المشحونة في الرياح. وتكون هذه الأجسام على شكل إلكترونات وبروتونات، ويتم إرسال هذه الأجسام إلى الطبقة العليا من الغلاف الجوي بحيث تفقد طاقتها. ونتيجة لتأين وإثارة العناصر الأساسية للغلاف الجوي، فإنه يتم إطلاق إشعاعات ضوئية بمختلف الألوان الجميلة. ويحدث معظم الشفق القطبي في نطاق يعرف باسم المنطقة الشفقية في أنتاركتيكا وتشيلي والأرجنتين وأستراليا. رقم 4. الهوابط الجليدية. الهوابط الجليدية هو أنبوب مجوف من الجليد ينمو لأسفل البحار والمحيطات، ويحيط بعمود من المحلول الملحي الهابط الذي يتشكل تحت جليد البحر. فمع تجمد مياه البحر في المحيطات القطبية، يتم تدفق المحلول الملحي من الجليد البحري، وعند درجة الحرارة شديدة البرودة تتسبب في تكوين الجليد حول التدفق، ويؤدي هذا إلى إنشاء أعمدة مجوفة من الجليد يشار إليها باسم الهوابط الجليدية. ثم يتراكم الجليد حول التدفق البارد الهابط لأسفل السطح، ويشكل طبقة عازلة تمنع الماء البارد المالح من الانتشار. ونتيجة لذلك ينمو الغلاف الجليدي الأنبوبي لأسفل مع التدفق، ويمكن أن تصل الهوابط الجليدية في ظل الظروف المناسبة إلى قاع البحر. وعند الوصول إلى قاع البحر سيستمر تراكم الجليد مع تجمد المياه المحيطة به، وقد يمكن تجميد أي مخلوقات بحرية تعيش في القاع، بما في ذلك نجم البحر أو قنافذ البحر، ويتم حبسها داخل الجليد، وقد تموت هذه الكائنات في النهاية. رقم 3. أزهار الصحراء. أزهار الصحراء ظاهرة مناخية تحدث في صحارى مختلفة حول العالم. تتكون هذه الظاهرة من ازدهار مجموعة متنوعة من الأزهار، وتتكون خلال أوائل منتصف الربيع عند هطول الأمطار الغزيرة بشكل غير عادي. وظاهرة أزهار الصحراء توجد في ناماكولاند في جنوب إفريقيا، وكما تشتهر صحراء أتاكاما في تشيلي بأزهار الصحراء الكثيفة. ويحدث الإزهار عندما يصل مستوى غير عادي من الأمطار إلى البذور والبصيلات التي كانت في حالة كامنة، مما يؤدي إلى إنباتها وإزهارها في أوائل الربيع. وتعد الصحراء المزهرة من المعالم السياحية الشهيرة، حيث يزور السياح الصحراء في أماكن مختلفة حول جنوب أتاكاما. وتضم الصحراء المزهرة أكثر من 200 نوع من الزهور المختلفة. رقم 2. دائرة الجنية. ودائرة الجنية هي حلقة دائرية توجد بشكل طبيعي من فطر عش الغراب، وتوجد بشكل رئيسي في مناطق الغابات، ولكنها تظهر أيضا في الأراضي العشبية أو المراعي. والفطرية من عش الغراب تكون موجودة في حلقة أو قوس، لكن الغريب أنها غالبا تنمو على شكل دائرة.
وقد تنمو الحلقات إلى أكثر من 10 أمتار، وتعتبر دوائر عش الغراب موضوعا للكثير من الأساطير في جميع أنحاء العالم، وغالبا ما ينظر إليها على أنها أماكن خطرة وترتبط بالسحرة أو الشيطان. وإحدى الخرافات هي أن أي شخص يخطو داخل دائرة الجنية سيموت في سن مبكرة، ويعتقد أن الشخص الذي ينتهك دائرة الجنية يكون غير مرئي للبشر في الخارج، ويعتقد أنه في كثير من الأحيان تجبر الجنيات البشر على دخول الدائرة والرقص معهن إلى درجة الإرهاق أو الموت أو الجنون. رقم 1. شلالات الدم. وشلالات الدم عبارة عن تدفق خارجي لعمود من المياه المالحة الملوثة بأكسيد الحديد، ويتدفق من نهر تايلور الجليدي على السطح المغطى بالجليد، وتظهر في بحيرة بوني الغربية في وادي تايلر في فيكتوريا لاند. وتظهر المياه الغنية بالحديد بشكل متقطع من الشقوق الصغيرة في شلالات الجليد. وأرجع رواد القارة القطبية الجنوبية اللون الأحمر لأول مرة إلى الطحالب الحمراء، ولكن ثبت لاحقا أنه يرجع إلى أكاسيد الحديد. وتترسب أكاسيد الحديد المائية ضعيفة الذوبان على سطح الجليد، وتتأكسد الأيونات الحديدية الموجودة في المياه غير المجمدة عند ملامستها للأكسجين الجوي، ثم تتحلل الأيونات الحديدية الأكثر قابلية للذوبان في مياه البحر المحصورة. وتشير التحليلات الكيميائية والميكروبية لمياه شلالات الدماء إلى أن البكتيريا ذاتية التغذية قد تعمل على استقلاب أيونات الكبريتات والحديد، مما يتسبب في أكسدة الأيونات الحديدية ويتكون اللون الأحمر. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.